واخد سيف ساموراي. انا ما فهمتش. لو عرفنا ان احنا غلط يبقى انا مسوح. دي حلقه حلوه قوي. ده حواوشي. الله يا جماعه اصلا الشكل بيقول ده بيت محروق. ناخد انا الكبير وانت خد الصغير. ماشي. لا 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 لحم مفرومه. ابتديت اشك ان ده البيت. تحسها نظيفه صح؟ اصل مفيش محل بيعمل لحمه مفرومه. بس ده راجل كريم قوي. بص الريشه قد ايه؟ فلفل اسود كتير، بصل. حاسس ان معدتي هتشتمني. هما الاثنين مش حلوين. You're dead to me. والله الاثنين مش حلوين. انت مش قافلينك. ده انا متاكد ان هي مش لحم بس هي طعمها حلو. والله ما لحمه. طب احنا ممكن نعرف من شكل اللحمه دي جوه. لو دي بلدي مثلا تعرف تميز البلدي ولا؟ ولا بتاعت البيت ولا بتاعت الشارع، ده بلدي. انا باكل بس انا عارف من شكل، بس انا باكل في انا. هو ده البيت وده الشارع. ده الشارع لانه في اللسعه بتاعت الفرن. هو من الشكل يبان ان ده بتاع الشارع وده بتاع البيت، بس بعد الاكل يبان ان ده بتاع البيت وده بتاع الشارع. ايوه. طب انت عايز ايه دلوقتي؟ تحس الامهات ما بتعرفش تعمله كده، بيعملوه تحسيه عيش وجوه لحمه عادي. بقى يعني لو عملنا مقارنه بين الوزن هتلاقي ايدك عامله. بس ده وحش بتاع الام. الام مش بتعرف تعمل حواوشي، بس الحواوشي ده حلو مع انه شوارعي بس بحبه. ممكن عشان انا بحب هذا الحيوان اكتر من حواوشي ماما، فممكن ندي دوت 8. 6 من 10. ده واحد، ده صفر، ده مش حلو. 5 معلش. إيه؟ معلش كتير. ده ربع من 10. 5 من 10. اه ده حلو قوي. لا ده اديله 10. لا انا بالنسبه لي ده 10 من 10. بسم الله الرحمن الرحيم. بشم ايه كل؟ نشوف ده ايه. دي كبده. دي كبده برضو. هو حلو بس عايز مخلل جنب. عايزه فلفل. لا هي حلوه من غير ما تبقى حراقه. بس كبده جنب. كبده والفينو حلو والفرن نظيف. ايه دي؟ دي كبده برضو. لا لمسه. فيها لمسه. لا فيها لمسه. انا بقالي 9 سنين باكل كبده من الشارع، مفيش كلب ما جتش جنب. حسيت باللي انا حسيت بيه؟ هل تفكر كما افكر؟ ايوه. الاثنين حلوين تمام؟ بس دي تحس ان هي فيها شغل صياعه اكتر. لا خد بالك من الطحينه. لا ما فيهاش طحينه. لا ما فيهاش طحينه. لا ما فيهاش طحينه. لا دي مقلوبه يعني. ايه على كده؟ طب ايه؟ بس ده ابخل. ما طب ايه؟ ده اكرم. يبقى ده نجيب منه كتير، ده نجيب منه قليل. الموضوع سهل هنا، في سهل في سهوله. دي حرفه. طحينه كتير. الثاني احلى بكتير. ليمون كتير بس ما فيش كبده اصلا. اقول لك على ده ما فيهوش طحينه. وبتاع الشارع بيبقى فيه طحينه. ما هي دي خلع. دي اصلا ما فيهاش طحينه اصلا. ماشي ما هي دي بتاعت الشارع، بس هم خدعوك فقالوا ان هي من غير طحينه. يا دين النبي ايه الحلاوه دي؟ ده شارع وده بيت. ده شارع وش. كبده امي توم كتير واي بقى ايه تجويد. ليه؟ ده الكرم. اهل الكرم. يا زلمه. والله. ثقه يعني هنا في ثقه. هي واخده انك هتاكله فبتلبس ما نقولش. حط يحشيه. وهياكلوا اي حاجه، فحط بصل وحط ثوم وحط جنزبيل دي وسط طيب مفيش مشاكل. عندك ايه؟ لو ورق لوري حط 8. ده بيتي وحلو وتسلم ايد الام اللي عملت. وده اكيد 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 اكل شارع باين عليه طعم وحش. كام من 10؟ ما تديله يا عم تقييم مقيم. 5 من 10. 6 من 10. 9 و 6. ده بالنسبه لي 7. ثوم من 10. 5 من 10. و 8 من 10. حد يدي الاكل 5 يا جدعان؟ ده اكل. يا ولد يا ولد. ما بحبش الكشري. نقول ايه؟ بسم الله. بسم الله. بارك يا مين. بارك يا رب. برافو يا ايه؟ يا رامز. شطور على السوري كتكوت. يا حلاوتك يا جمالك. ايه دي؟ ما بحبش اكل بمعالق بلاستيك، بروح عند بتاع الكشري اللي عايز معالق حديد. فدايما يقف عليها حديد. ايه يا لا هو طعمه حلو. البصل مسكر، انا بحب طعم البصل المسكر. هو شكله ايه؟ طماع ما تقربش.
لا لا ايه ده؟ لا ده صلصة بالرز. حلو قوي. فعلا مش حلو. ده مش حلو. لا انا متاكد ان ده بيت. انا متاكد ده بتاع امي. ايه ده؟ انا امي بتعمل الكشري ده، ده شبه بتاع امي قوي. ده بيت فعلا. ده بيت. مش انا قلت لك من الاول ده بيت؟ ايوه. طب شكله بيتوت، ما تسالش كلامي. شكله بيتوت يا. ده بيت وده شارع. ايوه. ده شارع وده بيت. عندك راي تاني؟ بيت لان هي المكرونه يعني مكرونه كتير قوي وصلصه، فهو ايه ما فيش رز فهحط مكرونه وكله يا حبايبي كشري. ده بتاع بره، ده بتاع البيت. ده بتاع الشارع وده بتاع البيت. لا يا ابني ده بتاع البيت، مش انت اللي سائل دقه بيتي دلوقتي؟ ماشي يا دقه بيتي، بس ده بتاع شارع، ده بيتي اكتر. ده ممكن دقه بيتي ومحطوطه الكشري، تحس فيه طعم البيوت، طعم الحاجه بيعسع. ده 2/10 وانا بدي 1.5 قلت عشان اللي نقل عدس تاني، وده دي 3 مثلا. 2.5 ده المفروض يفتح محل، يعني ماما اللي عامله هذا الطبق لازم تفتح محل. ماما شاطره يعني. ماما حلوه. 10/10 اديله 8 بالنسبه لنا. انا اديله 6. انا اديله عمري 7/10. انا في المطلق بحب اكل الشارع جدا. انا شوارعي، بحب اكل الشارع. اكل البيت. اكل الشارع. بحب اكل الشارع. لا انا احب الاثنين، احب الاثنين، اكل الاثنين، اكل حلو في الحالتين. احب الاكل في المطلق. انا بالنسبه لي انا باكل في الشارع كتير، لان بحكم ان انا طول اليوم في الشارع. هو بالنسبه لاكل الشارع علشان طول الوقت في الشارع. انا بعرف اطبخ، فببقى عارف الحاجه ممكن تبقى شكلها وحش ازاي وشكلها حلو ازاي، فانا عارف الحاجه بتبقى طعمها ازاي، فبحب اكل البيت اكتر. اكل الشارع طعمه حلو جدا، سبحان الله، وربنا بيحلل اللقمه بتاعت الشارع دينا عشان خاطر البياع يبيع. اكل البيت بيبقى فيه بركه بقى، والام والحنيه بتاعت ماما.